مقبل جيت لسيدي يحيى كما راكم تشوفوا عند joaillerie اسماعيل، هاد la bijouterie c'est la première fois نجي عنده باش ن préparer الغدوه ان شاء الله. عندي عرس لازم نوجدو واش نلبس، déjà القفطان راه واجد، لازم les accessoires نوجدهم معاكم. شوفي انا pour le moment حبيت deux bagues. غدوه انا حنلبس un caftan bleu. هذيك اللي بعثت. اللي بعد exactement، voilà. Il est très joli. Voilà. Par contre, je vais vous montrer un autre que j'avais proposé. OK. كاين هذا. Je vais proposer c'est du rose et du blanc. Ça rappelle le caftan. Vous voulez autre chose vous? Non, c'est très beau. Très joli, du cheval. و je crois qu'il est très assorti مع القفطان. مع القفطان. Parce que القفطان فيه les deux couleurs هذوما. فيه du rose هنا، هذاك الصفيفة هذيك. C'est bien. تعيشي، merci. La télé تحقر. صح، merci beaucoup. Je vous en prie. هذا تدخل القوانين باش نشوفوه، هذا كان شباب. Il est tout en diamant. كان شباب. كاع diamant. Tout ce qu'on donne ici, c'est les bagues. حبيتي des bagues كبار شوية؟ اللي بانو، oui. Les bagues. Antoine. Vu que انا مسلمتي. Oh, هذه فاطمة. oh là là, elle est trop belle. Alors pour le caftan اللي يجي مع ال caftan c'est bien. انا خممت هادي وهذاك ال bracelet. هادي، ouais. نغلقها لك؟ S'il te plaît. D'accord. Alors donc on choisit la bague اللي تجي مع هادي. Non. Je trouve que c'est هادي. ما تجاوبش فيها avec la لازم taille تقولي تاعها elle est petite. عباك لازم تقولي لي شحال la taille تاعي باش دوري. انتيا دوكا نقيس لك، انتيا normalement c'est 55. من بعد ندير les ongles، نبدا les ongles. انا mais هذه اللي جات انا معاها. Alors هادو je valide. قلت لك c'est القفطان. والقفطان يزيد لهم. دوكا راني حنوري لكم quelques modèles اللي شفتهم عندهم اللي عجبوني بزاف بزاف بزاف. ما تقولوليش c'est possible ندير معاكم التصويره، قولوا لي اني حابه ندير تصويره وديري معايا تصويره. مشي مشي شوفي شوفي من بوسي، bye bye. عباك ضحكتوني كي راكم تقولوا لي احنا jamais شفنا العسل ياكل العسل. Merci beaucoup. راني نحوس على العسل justement، راني في فوكا. ما عندناش بزاف ملي وصلنا، جينا الغدوه نوريكم الدار اللي رانا فيها. Piscine هذيك تكره، ونسيت العسل تاعي وانا غدوه عندي عرس، عندي عرسين. سكوني في فوكا ولا في دواودا ولا في تيبازا يجيب عسل. لازم ناكلو كي نرقد. demandيت العسل على 4 تاع الصباح، راهي 4:30، 4:25. Une adorable femme جابت لي بنات تيبازا، بنات بلادي. شوفوا واش جابت لي مسكينه. صحتك ما شاء ورا العسل ورا. ولي. بصح انا قلت لك غير العسل، علاه جبتي لي كلش كاع هاد الشيء؟ جبت لي العسل هاو حر. قالوا لي حر. كيما انتيا. كيما بعثوه لي. كيما كيما انت. لقيتوه لي. وهادو شنو هادو كامل؟ بنيون. Façon انا اللي ندير les plateaux هذوك، البنيون normal تاع الدار. Merci beaucoup ma chérie، على بالك وين نحب البنيون. على بالي justement. C'est très gentil، يسلمك عمري، je t'aime. ما معنى. نموت عليك. Ça fait plaisir. وربي يخليكم، نموت عليكم، انا اللي ça me fait plaisir اللي نشوفكم. والله merci beaucoup، والله j'ai les larmes aux yeux. يا عمري تجيني، روحي منا روحي منا، هايلين انتوما هايلين. يا بوسيني يا بوسيني، merci beaucoup. ميرسي، يعطيك الصحة. الله يحفظك. انا ما تجوا للدار تشربوا حاجة تشربوا. يا عمري 4 وساعة. شوفي، انا ما باش نمثل هذاك الشيء يقولوه exact، بصح على بالي باللي محبة الناس من محبة ربي سبحانه، donc مادام حنا نحبوك سكيل ربي سبحانه يحبك معنا. ربي يخليك لي يا حبيبتي، merci beaucoup، ربي ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. يسلمك، bye bye. Merci beaucoup، بسلامه. قولي لهم باللي اروحي روحي روحي لهنايا. واش قلتي لي دوكا؟ قلتي لي ماشي كيما في les stories. ماشي كاع كيما في les stories، في la réalité beaucoup beaucoup plus belle. شتي نبان صغيرة. هكا mignonne هكا. عبالكم باللي انا نبان لكم في story هكا ضخمة زعما مع القفاطن نبان كبيره، مرا كبيره، هي غير في اللبسه. لا، la caméra déjà تزيد. صح. بصح في la réalité. انا نفرح نشوفكم يا عمري، الله يحفظك، je t'aime، bisous، bye bye. يسلمك عمري، bye bye، rentre يعني شوف فيك نعسك حتى تدخلي. هيا vas-y، نحبكم نحبكم نحبكم. دخلت شوفي. خلاص.